اخوان والاخوات، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف العادة وكيف ديما وكيف ما عودناكم، جبنا لكم بزاف ديال الهموز من هاد الموليوم بلا سمسار بلا وسيط. المهم الاخوان، راه جبنا لكم سيارات باقي نقيين الاخوان، سيارات باقيين ملاح من هاد الموليوم بدون تدخل لا سمسار ولا وسيط. جبنا لكم سيارات بادين من 1,140,000 ريال، وكاين 4 المليون، وكاين 8 المليون، وكاين 6 المليون. المهم الاخوان، كاين سيارات من مليون حتى ل 9 ديال المليون. اشتركوا في القناة الاخوان، ديروا لنا des likes، ويلا نبداو باول سيارة. هذا الاخوان واحد البيجو 205 للبيع، كاينه في مدينة طنجه، كتباع ب1,140,000 ريال، موديل 1984، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 7 ديال الخيل، ضاربه 100,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 93 01 45 78، وأيضا الرقم 06 93 01 45 78. المهم الاخوان، هذا هو الرقم ديال السيد مولات، تواصلوا معاه وزيدوا سولوا على المزيد من المعلومات. هذا الاخوان فولكس فاغن جيتا، كاينه في مدينة طنجه، كتباع ب 14 ب 4 المليون عفوا ونصف، موديل 1990، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 400,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 59 18 94 60، وأعيد الرقم 06 59 18 94 60. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الإخوان داسيا دوكر، كاينة في مدينة فاس، طريق عين الشقف، كتباع ب 8,140,000 ريال، موديل 2016، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 7 ديال الخيل، ضاربة 190,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 61 72 76 61، وأعيد الرقم 06 61 72 76 61. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الاخوان بيجو 206 العامره الاخوان، toutes options، كاينه في مدينة اكادير، كتباع ب 6,180,000 ريال، موديل 2012، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربه 180,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب هاد السيارة للمزيد من المعلومات 07 24 80 00 81، وأعيد الرقم 07 24 80 00 81. السيارة الموالية، هذا الإخوان فولكس فاغن بولو، كاينة في مدينة الرباط، كتباع ب7,060,000 ريال، موديل 2009، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 120,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 60 10 77 10، وأعيد الرقم 06 60 10 77 10. السيارة الموالية، هذا الإخوان هيونداي H1، كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب 8,5 مليون، موديل 2011، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 10 ديال الخيل، ضاربة أكثر من 500,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال مولات السيارة 07 70 62 20 27، وأعيد الرقم 07 70 62 20 27. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الإخوان الرونو كونغو، كاينة في مدينة أكادير، كتباع ب4,5 مليون أو reprise، يعني اللي بغى يشري ولا reprise. موديل 2003، يعني اللي بغى ال reprise يتواصل مع السيد مولاد الكونغو ويزيد يتفاهم معاه أكثر. موديل 2003، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 7 ديال الخيل، ضاربة 300,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 07 74 55 94 22، وأعيد الرقم 07 74 55 94 22. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الإخوان فيات باندا، كاينة في مدينة الرباط، كتباع ب5,160,000 ريال، موديل 2010، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 160,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 84 20 76 81، وأعيد الرقم 06 84 20 76 81. هذا الإخوان. السيتروين C3 كاينه في مدينة الناظور، كتباع ب9 المليون، موديل 2015، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 20,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب هاد السيارة 06 62 78 86 55. وعيد الرقم 06 62 78 86 55. السيارة الموالية، هذا الاخوان الرونو ميغان coupé، كاينه في مدينة سيدي سليمان، كتباع ب 4,140,000 ريال، موديل 2001، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 7 ديال الخيل، ضاربة 250,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 63 64 43 80. وهذا الرقم 06 63 64 43 80. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الاخوان السيتروين زارا، كاينه في مدينة قنيطره، كتباع ب 4,160,000 ريال، موديل 2003، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربه. الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 46 45 58 01. وعيد الرقم 06 46 45 58 01. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الاخوان كيا بيكانتو، كاينه في مدينة الرباط، كتباع ب5,140,000 ريال، موديل 2008، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 250,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 63 88 59 76. وعيد الرقم 06 63 88 59 76. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الإخوان مرسيدس classe B، كاينة في مدينة فاس، كتباع ب 9 المليون، موديل 2007، مازوت، boîte vitesse automatique، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 130 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 40 99 80 35. وعيد الرقم 06 40 99 80 35. السيارة الموالية، هذا الإخوان داسيا سانديرو، كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب5,5 المليون، موديل 2010، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربة 190,000 كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 61 34 17 68. وعيد الرقم 06 61 34 17 68. بالنسبة السيارة الموالية، هذا الإخوان داسيا سانديرو، كاينة في مدينة مراكش، كتباع ب6,040,000 ريال، موديل 2017، essence، boîte vitesse manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 160,000 كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 61 34 17 68. وعيد الرقم 06 61 34 17 68. السيارة الموالية، هذا الاخوان مرسيدس 250، كاينه في مدينة الدار البيضاء، كتباع ب 3 المليون، موديل 1986، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربه 450 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 61 28 14 51. وعيد الرقم 06 61 28 14 51. السيارة المواليه، هذا الاخوان سيتروين C8، كاينه في مدينة مكناس، كتباع ب 7,040,000 ريال، موديل 2010، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربه 35 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 65 43 88 53. وهذا الرقم 06 65 43 88 53. المهم الاخوان ندوزو السيارة المواليه، هذا الاخوان BMW série 3، كاينه في مدينة بن قرير، كتباع ب 6,040,000 ريال، موديل 2003، مازوت، boîte vitesse manuelle، فيها 8 ديال الخيل، ضاربه 350 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 61 93 88 97. وعيد الرقم. 06 61 93 88 97. بالنسبة للسيارة الموالية، هذا الإخوان داسيا لوغان، كاينة في مدينة طنجة، كتباع ب 8 المليون، موديل 2014، مازوت، boîte vitesses manuelle، فيها 5 ديال الخيل، ضاربة 300 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 23 15 98 83. وعيد الرقم 06 23 15 98 83. السيارة الموالية، هذا الاخوان هيونداي اكسنت، كاينه في مدينة اكادير، بالضبط كاينه في بني ملال، كتباع ب4 المليون و40 الف ريال، موديل 2005، مازوت، boîte vitesses manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 450 ألف كيلومتر. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 45 46، 06 45 43 61 34. وأيضا الرقم 06 45 36، 06 45 43 61 34. هذا هو الرقم ديال السيد مولا. بالنسبة للسيارة الموالية والأخيرة، هذا الإخوان بيجو 301، كاينة في مدينة جديدة، كتباع ب7 المليون و180 ألف ريال، موديل 2014، مازوت، boîte vitesses manuelle، فيها 6 ديال الخيل، ضاربة 250 ألف كيلومتر. بالنسبة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة 06 28 44 47 18. وعيد الرقم 06 28 44 47 18. المهم الاخوان، هادشي اللي كان في هذا الفيديو. ما تنساوش الاخوان تكتبوا لنا شنو هما السيارات اللي بغيتو نجيبو لكم فيديوهات جايين، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.